عينت لجنة الحكام الرئيسية باتحاد الكرة الحكم صبحي العمراوي لإدارة مباراة الإسماعيلي والجونة في الجونة غدا. وفي وقت سابق انسحب لاعبو الإسماعيلي من مباراة وادي دجلة التي كان يحكمها صبحي العمراوي، التي جمعت بينهم على أرض استاد الإسماعيلية ضمن منافسات المرحلة الأولى من مسابقة الدوري الممتاز يوم 20/2. وجاء انسحاب لاعبي النادي الإسماعيلي بعد الهدف الثاني لفريق وادي دجلة، حيث أبدى الجهاز الفني للدرويش بقيادة طارق العاشر اعتراضه على عدم احتساب خطأ للفريق الذي ارتدت الهجمة بعده بهدف لوادي دجلة. وبعد الخروج من الملعب لمدة وصلت ل10 دقايق عاد لاعبو الإسماعيلي وتم استئناف المباراة قبل الوصول للوقت الرسمي الذي يتم إعلان الفريق منسحبا من قبل حكم المباراة. ووقعت عقوبات على لاعبي الإسماعيلي بسبب الانسحاب والعودة في مباراة حكمها صبحي العمراوي الذي يحكم مباراة الإسماعيلي والجونة اليوم. وبسبب انسحاب الإسماعيلي بسبب الظلم التحكيمي للحكم صبحي العمراوي في مباراة وادي دجلة يوم 20/2، وقعت رابطة الأندية عقوبات على النادي الإسماعيلي، وكانت كالآتي: إيقاف محمد حسن عبد الحفيظ لاعب فريق الإسماعيلي مباراة واحدة، وتوقيع غرامة مالية عليه قدرها 5000 جنيه، وذلك بسبب حصوله على الإنذار الثالث. توجيه لفت نظر لفريق الإسماعيلي وتوقيع غرامة مالية على الفريق قيمتها 100,000 جنيه، وذلك بسبب الانسحاب المؤقت ثم استئناف اللعب مرة أخرى. ثالثا، منع جماهير النادي الإسماعيلي الحاضرون في المباراة من حضور مباراتين، وتوقيع غرامة مالية قيمتها 200,000 جنيه على النادي الإسماعيلي، وذلك بسبب السباب الجماعي من الجماهير لحكم المباراة صبحي العمراوي في حينه. وربنا يسترها على الإسماعيلي في مباراة الجونة اليوم.